السلام عليكم، معكم Auto Service بيتي الدروه. اليوم نوريكم واحد الكارثة من الكوارث ديال ال réfrigérant، شنو كيديروا. اجي تشوفوا معايا شنو واقع. كما كيبان لكم، هاد الطوموبيله تكولات. هادي Kangoo، Kangoo 2. كيبان لكم Kangoo 2، هادي تكولات، تكولا الموتور. غنقول لكم شنو اللي كولا الموتور. السيد في الصباح ناض قلب الماء، شد الطريق، شد الطريق، قال صافي كلشي عندي في امان الله مزيان. هاد العدو هادي réfrigérant، كما كيبان لكم، هاد ال réfrigérant هادي راه كاينه كاع في les voitures. هادي ماتت، خلطت ليه الزيت ولا كيدوز الماء، بقى جاي هو جاي جاي والزيت كيدوز الماء حتى الماء فاض، الموتور كامل ولا زيت. ال capteur ديال ال température كيبقاش يعلمك على ال température exacte، ملي كتدخل ليه الزيت كيسحب ليه هو راه الطوموبيل باردة عادي normal، حتى سخنت، حتى دابت ال soupape داب. كيبان لكم لا جوج داب، كلشي داب، البلاستيك الدخلاني داب، تعطات الخنوزيه ديال الريحه. الطوموبيل بقات غاده تفشلت حتى وقفت. السبب هو réfrigérant، لا جوج ديالها داب. شتي لا جوج كي داب، كلشي داب. هاد cache clébitor هذا تا هو راه دايب، هو داب من الجناب ديالو. شوف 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 الدنيا كي دايرة بالزيت. شوف شوف، هذا راه الزيت هو داز الماء، صافي كلشي تفزع. انت بس نقول ديما ال réfrigérant، انسان غادي مسافر مرة ما يدخل بحث الاستراحة يقلب، اللهم نص خسارة ولا خساره. دابا كيما كيبان لكم، شتي موتور اول حاجة ملي كيسخن كيسخن حتى كيسكت، ما كيبقاش تريبارا، حتى حاجة ما تلقى فيه مزيانه، كيقوميو البيستونات، كيشرى السوميج، كيراس كيمشي. donc شي واحد يقول لي réparer، ما يتريباراش. جينا لي موتور اخر كما كيبان لكم، نتمنوا من الله التسخير، هو غنركبوا ليه ان شاء الله، الله يسخر الامور. وانسان يرد البال ديما، شي طريق طويلة مرة مرة باحث الاستراحة يكونترولي الماء، réfrigérant كديرها بلا ما تعلمك. الله يسخر وما طلعش لك ال température في الطابلو. كنعلمكم، الله يسخر الامور، الله يحد الباس.